كلنا كنا بنتفرج على ماتشات تايسون وننبهر بيه ان هو ازاي كملاكم قصير بيعرف يدخل جوه الريتش بتاع الملاكم الطويل. بس احنا دلوقتي لو الايه اتعكست وجينا احنا كملاكمين بنلاعب ملاكمين اقصر مننا، سؤال دلوقتي بيطرح نفسه: ممكن ازاي اكسبه؟ ما هو عنده نقط انه بيعرف ازاي يدخل من جوه ضرباتي وانا بضرب ويقدر يوصل لي ويكسبني. انا ازاي ممكن اكسبه؟ النهارده في حلقتنا هنبدا نناقش ان انت ازاي كملاكم طويل تقدر تلاعب الملاكم القصير وتكون اصلا مستغل امكانياتك اللي ربنا منحها لك. يلا بينا ما نضيعش وقت ونبدا حلقتنا. I'm gonna show you how great I am. Great I am. Great I am. أعزائي الملاكمين الحلوين، عزيزاتي الملاكمات العسلات، أهلا وسهلا بيكم مرة تانية. معاكم الملاكم الأولمبي رامي حلمي، لاعب أولمبياد لندن، بطل دورة ألعاب البحر المتوسط، بطل إفريقيا، بطل العرب، وأخيرا بطل مصر. نبدأ النهاردة في موضوع حلقتنا على طول، وهو إزاي لو لقيت نفسي الأطول على الحلقة أعرف ألعب مع اللي قدامي. لازم نعرف مع بعض مبدئيا إن أنت المميز المفروض في الماتش ده المفروض، لأن أولا ضرباتك هتبقى طويلة والأسهل والأقرب لراس الخصم اللي قدامك. ثانيا مش هتحتاج طاقة كبيرة قوي علشان تهجم وتضرب الضربات بتاعتك. زائد كمان ان انت الرؤية بتاعتك لتحت افضل دايما من انك باصص لفوق، لان انت لما بتكون شايف الخصم من تحت يا دوب مسافة ما بينزل ايده بتقدر ان انت تلقطه بكل سهولة، والريتش بتاعك طويل. زائد كمان ان انت مرتاح قوي وانت شايف ان راسك بعيدة عن مجال الخصم والريتش بتاعه، حتى لو نزل ايده من على وشه وطار لك بالضربات انت تقدر بكل سهولة ان انت تبعد عنها بطولك. ده بالاضافه ان عندك امكانيات ممكن تستغلها بكل بساطه، انك تضرب الخصم اللي قدامك بكل سهوله لو هو نص نص قدامك، يعني نص نص في مستواه، ما بيعرفش انه يأدي بسرعه، ما بيعرفش انه يتفادى بسرعه، هيبقى بالنسبه لك خصم سهل جدا. يبقى كده احنا اتكلمنا عن شويه مميزات يخلوك ان انت الماتش بتاعك يتقدم لك على طبق من ذهب، ان انت كملاكم طويل عندك امكانيات كويسه جدا في اللعب مع الملاكم القصير، مش هيعرف يدخل جواك، هتلعبه من بعيد، بتلعب مرتاح، عينك شايفه بكل راحه المساحات اللي قدامك، يبقى انت يا دوب بتتحرك وبتلعب اللكمات الطويله بتاعتك، مش محتاج تخش معاه اصلا انر فايت، ولا محتاج ان انت تحتك بيه. كل اللي انت محتاجه تظبط الفوت وورك بتاعك وتبدا ان انت تلعب لكماتك الطويله من بعيد، وبكل اريحيه تقدر توصل انك تكون ذهب الاولمبيكس. طب احنا دلوقتي يا كوتش اتكلمنا عن المميزات، هل مفيش عيوب؟ لا، في شويه عيوب هنبدا ان احنا نتكلم عنها. اول حاجه هنتكلم عليها في عيوب الملاكم الطويل انه لو كان رد فعله بطيء شويه، لان اللي مشهور ان قصار القامه غالبا بيكونوا عندهم هجوم سريع ومفاجئ في الضربات، فلو ما كنتش انت سرعتك اعلى او على الاقل موازيه لسرعته هتلبس الضربه بتاعته. تاني حاجه ممكن نتكلم عنها هو فكره ان احنا لو جينا قلنا دلوقتي عندنا وزن 60 كيلو، في واحد في 60 كيلو طوله 165 سم وفي واحد تاني طوله 180 سم، تلقائيا كده هنبقى عارفين ان ال 165 هو الاقوى، لان تركيز العضلات عنده وحجمها وقصره مديله قوه عن الملاكم الطويل اللي في نفس الوزن. هنقيس على كده جميع الاوزان، تمام كده؟ يبقى اذا احنا نستفاد من ده ايه؟ ان دلوقتي اصبح الطويل بالنسبه له اضعف شويه من قوه الاقصر. دايما القصير بيعتمد على القوه بتاعته، ومثال كده عندكم تايسون، تمام؟ فكان بيستغل قصره انه قوه انفجاريه جباره، يبقى اذا لازم ان الطويل يوازيه بالسرعه والمهاره بتاعته. حاجه اضافيه كمان في العيوب هو ان انت لو ما كنتش بتجيد الفوت وورك، لو الملاكم الطويل ما اجادش الفوت وورك الكويس هيلبس دايما مع دخول الملاكم القصير جواه. سبب طول القامه بتاعه الطويل لو ما كانش بيجيد فعلا الستايل لعب الطويل، وبيصبح ان هو صيده سهله بالنسبه للملاكم القصير انه بيدخل مره واحده جواه وبيعرف ان هو يشتغل جواه، فاذا لازم ان هو يفضل دايما حافظ توازنه وما يكونش عنده ثغرات، وحافظ الريتش بتاعه علشان يقدر انه يتفادى هذا العيب لو وقع فيه، او لو كان مديله مساحه عنده، ولو كان مأمن نفسه اصبح مش عيب. بس احنا بما اننا بنتكلم في العيوب بنتكلم على كل المستويات. طبعا لو مستوى الطويل تطور فاذا خلاص هو ما بقاش بالنسبه له فيه اي عيوب، لان هو اجاد لعب الطويل. لكن احنا بنقول العيوب عشان اي ملاكم طويل او شاف نفسه ان هو طويل قصاد الملاكمين اللي قدامه يبدا انه يشتغل عليها لغايه لما ينميها. وطبعا هتبقى ثغره قويه قوي في الملاكم الطويل ان هو لو فقد توازنه هياخد وقت طويل عشان يرجع تاني يظبط نفسه تاني ويلعب على الحلقه، فلازم من البدايه يامن نفسه مظبوط. في نقطه مهمه جدا وهي ان الملاكم الطويل بيحتاج
مجهود برضه. دايما الناس فاكره ان الملاكم القصير هو اللي بيحتاج مجهود علشان يخش جوه الملاكم الطويل، لكن الملاكم الطويل برضه محتاج مجهود جبار من اللياقه البدنيه والاداء بتاعه علشان يفضل محافظ على طول المسافه. كل ما القصير يحاول يدخل جواه يفضل يتحرك بالفوت وورك، والضربات بتاعته شغاله زي الرشاشات، ما بيسمحلوش في لحظه انه يخش جواه. فده مجهود كبير عليه، لازم انه يظبط الفتنس بتاعه كويس ويظبط البامبنج بتاعه كويس في الضربات عشان يقدر يوازي ده، والا هيصبح عيب بالنسبه له ان هو بيتعب من كتر التحركات والاداءات والكلام ده كله، وبعدين بعد كده بيلوز باور، بعد كده بيبدا الملاكم القصير يختفي. واخيرا معلومه مهمه جدا هقولها من ضمن عيوب الملاكم الطويل، انه غالبا بسبب طول الدراعات بتاعته بيبقى دايما عنده اوت اوف تارجت شويه، يعني ما بيعرفش يجيب الهدف بالظبط زي القصير، تلاقيه مثلا بيطير بضربه معينه هو شايفها هي رايحه فين، مركز عليها. الطويل عشان بيلعب من بعيد وبيلعب ضربات سريعه وطويله غالبا يعني بيكون، طبعا في ناس ظابطه لانها متمرنه صح على الدقه والتارجت بتاعها من تدريبات التركيز والدقه والكنترول والكلام ده كله، لكن الغالبيه في الطويل بيبقى اوت شويه لانه بيخمن وبيضرب عليها، فممكن التاني يتفاداها. محتاج ان انت تفوكس قوي كملاكم طويل انك تتارجت، شوف تمرينات اللي تخليك ان انت الريفلكس سريع مع كمان التارجت مظبوط، عشان تقدر ان انت لما تضرب اي ضربه تكون مظبوطه بالظبط في الهدف او في راس الملاكم اللي قدامك او في دقنه او في بطن، ايا يكن الطريقه او الوضع اللي هو داخل بيه. لو قدرت ان انت كملاكم طويل تظبط كل العيوب دي وتعالجها، انت مش هيبقى ليك حل. تايمنج مظبوط، تارجت صح، فوت وورك شغال، هاي ليفل من الفتنس، مالكش حل، ما حدش عارف يكسبه. فشدوا حيلكم، مرنوا كويس، مرنوا على الحاجات دي. لو كنتوا شايفين نفسكم ملاكمين طوال ابداوا ان انتوا اشتغلوا عليها وطوروا نفسكم، وربنا يوفقكم، ونتقابل في حلقه جديده. اشوفكم على خير ان شاء الله.